السلام عليكم، معكم خالتكم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم. نبداو هاد الفلفلة، من بعد غنوريكم اشنو غندير بها. راه جبتها، غسلتها، نقيتها، قطعتها، ومن بعد غنوريكم هذيك الخضرة اش غندير بها و الحمراء اش غندير بها الهريسه ان شاء الله بحول الله. دابا غنصايب معاكم مطيشات الحك. مطيشات الحك، نجيب مطيشه، نغسلها، نقيها، ندير معها واحد الباربه وحده، ضروري باربه مع مطيشات الحك. الا بغيتي ديري مطيشات الحك ضروري باربه قد هادي، ما كبيراش ما صغيراش. كتقطعيها بحال هكايا مع مطيشه مقطعه، مطيشه تقطعي تا الباربه بحال هكايا، بحال هكا رقيقه باش طيب مع مطيشه. مني طيب مع مطيشه انا غنوريكم اشنو كيفاش تخليها تطيب. كتخليها تتبرد، مني تبرد كطحنيها في مونينيكس، كتصفيها في الصفايه. مطيشه اللي وريتكم خليتها للشلاضه، وديك المطيشه الرقيقة ديك البلدية هي اللي كنديرها انا الحك. مطيشه كبيرة ما كنديرهاش الحك، هذيك رومية. هاد البلدية هي ديك الصغيرة. انا دابا مني طابت وبردت طحنتها في مونينيكس تتبرد، حيت انا عندي الدجاج، عندي ديال الميكا، داك المونينيكس ديال الميكا ديال un deux trois. صافي مني طحنتها هنايا كنصفيها في هاد الصفايه بحال هكايا، كتبقاي تصفيها بحال هكايا تتصفى، كتبقى غير مطيشه خاثره. فيها بحال هكايا كنعاود نديرها في هذيك المقله ولا هذاك الطاجين اللي مغطاطو، نعاود نشفها حتى كتعقد، تتعاود تنشف. ما تنساوش واحد ال like، subscribe، شي تعليق زوين بحالكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. أنا مني صفيتها رديتها طابت، هادشي اللي خرج فيه، هذاك الشيء اللي شتي دابا هادشي اللي بقى. كنجيب هادو ديال الثلاجة ديال الفريغو وكنعمرهم بحال هكا. بغيتيهم صغار كتعمريهم قل من هادشي، بغيتهم شوية كبيبرين كديريهم بحال هكايا، كتبقاي تعمري بحال هكايا وكت كتحيدي ديك الشياطه اللي الفوق، كتحيديها تدفعيها البلاصة الاخرى. صافي حتى كتعمري. ملي كتعمري كديريها في الفريغو حتى تثلج. ملي كتثلج انا نوريك كيفاش مني تثلج بحال عمرتهم بجوج، عندي 4 من هادو عمرتهم. بغيتي ديري في بواطات بحال هكايا، هاد البواطات ديال الميكا الا بغيتي تاكلي منهم خاصك مني كتقلبيهم كتلقاي واحد المثلث، هذاك المثلث فيه 4 او نمره 5، راه هذيك صالحه تخزني فيها داك الشيء الماكلة. ما كانش كديري الساشيات الاخرين اللي كنديرو فيهم اللحم، هاد الساشيات راه مزيانين ديال ميكا ديالهم، يعني نقية، كتقدري ديري فيها بحال دابا كنديرو فيهم اللحم. كتشريهم نص كيلو 4، كديري فيها اما اللحم اما الدجاج اما، يعني صحية. حتى هادي كيكون فيها واحد المثلث صحي، كتشوف اش من رقم، الا كان رقم 5 راه صحية، رقم 4 راه صحي، وبالصحه والراحة.